أربع سيارات ابتداء من 12,500 درهم، يعني 1,050,000 ريال. أول سيارة غادي نبدا لكم بها هي البيجو 405 مازوت 7 ديال الخيل. هذه الإخوان كتواجد بمدينة الدار البيضاء حي الحسني. سيارة 7 ديال الخيل، مازوت، زاج électrique، فيها جوانط. سيارة تيقول نقية، صباغة جديدة، موتور جديد يلا راكب دابا شهر. الثمن ديالها 35,000 درهم. ثاني سيارة سوبر 5 essence، موديل 1988، ديوانة 1993، 5 ديال الخيل. هذه كتواجد بخنيفرة، مولاها عاطينو 1,030,000 ريال وباغي 1,050,000. والسيارة الإخوان اللي بغى يتعلم السياقة تيقول السيارة بسميتو، carte grise ديالو، يعني يوصل تكاتب معاه والله يسخر. اللي قريب لخنيفرة وبغات السيارة الله يسخر ليه. الأرقام الهواتف غادي تلقاهم تحت صندوق الوصف. أما ثالث سيارة هي ال RAV4 موديل 2006، سيارة مازوت، 1500 درهم في الضريبة السنوية. سيارة الإخوان تيقول راه جايبة العمورية، clima، زاج électrique، direction assistée، فيها centralisée. سيارة تيقول باقا مزيانة. الثمن ديالها هو 5,160,000 ريال، يعني 58,000 درهم. ندوزو الإخوان لهاد السيارة سيتروين C5 مازوت، موديل 2002. وسيارة الإخوان تيقول مولاها راه en marche، وريقات خالصين، كلشي فيها مريقل. كتواجد بمدينة الدار البيضاء وفيها clima، زاج électrique، direction assistée، فيها centralisée وفيها الصباغة ديال الدار. الإخوان هادشي اللي كاين، هادشي اللي توصلنا به. والثمن ديالها الإخوان هو 38,000 درهم، يعني 3,160,000 ريال. تيقول بنوات جداد وصلوا ركب. ما تبخلوش عنا الاخوان ب like و partage، وسمحوا لنا الا كنتعطلوا عليكم الاخوان حيت كنخدموا في فيسبوك اكثر من اليوتيوب. تحياتي الاخوان، الى اللقاء.